الجزائر راهي سابقتهم سنوات ضوئية، اقسم انها الجزائر راها سابقتهم بسنوات ضوئية. والله غير كاين علماء راهم يخدموا في الجزائر، سواء في الجيش او في الدوله، ومن بينهم، من بين هاد العلماء، انا نشوف تبون عالم. هذا الانسان هذا اقسم بالله لا هو عالم. هذا هارب، هذا هارب سنوات ضوئيه. هذا ترامب، هذا ما كان والو. دوك خلاص فهمتوا، قولوا شي تقولوا شي بغيتوا، خبط راسك في الحيط. هيا جلس اجلس، جوز جدو ال machine تشوف. كي بيدك على حساب ال machine راه يكذب. هيا قرب. ما نكذبش عليكم، تبون خفت منه. ما نخافش عليه تبون، بصح نخاف منه. على باليش كان مع العصابه، وين على بالي انا؟ وين على بالي انا؟ ما كنتش معاكم، وين على بالي واش كنت دير؟ تبون ما نخافش عليه، بصح نخاف منه. Obligé بوتفليقه يجيب معاه un second. شكون le second اللي جا مع بوتفليقه؟ يقولوا لي شكون بوتفليقه، شكون l'adjoint تاعو؟ Encore ما كيجيبوه، مش يجيبوا بوتفليقه وحده او يموت او يتبحر هاكش ما يصرالو. شكون ياك جا معاه؟ تبون. تبون هو le premier اللي دخل، c'est vrai ou non؟ تبون c'est le premier اللي دخل. Donc شكون تاع امريكا؟ تبون تاع من؟ انا à mon avis تاع امريكا جا مع بوتفليقه. دبر راسك، علاش جيت معاه؟ انا خمم هكا، انت تبون امريكا، انت جاي تحافظ على مصالح امريكا في الجزائر. Alors c'est lui تبون، c'est le second، c'est la relève تاع بوتفليقه تبان لي. وما شفتوش بلي ادارة والدنيا، وبوتفليقه كان يثيق فيه بزاف. تبون كي نحاوه ماشي ما عندها وطني، ماشي ما عندها جيش التحرير، نحاوه لانه امريكا. بديتو تفهموا شوية ولا لا؟ كمل ولا؟ تبون c'est le second، هاوليك تبون. OK، نتاع امريكا، c'est bon، تقول لي والو، نتاع امريكا. انا بالنسبة لي، انا جزائري واحد من 8 43 مليون جزائري، نقول لك انا نتاع امريكا، ما تسالنيش. انا نشوف فيك امريكان، اديني الحبس، اديني الحبس، انت امريكان. يا رب اسمح لي، ما نقولهاش. كنت رايح انا، لا كنت تشوفوا فيا العبد الضعيف، العبد الضعيف، والناس يعرفوني. وجدت روحي من كل النواحي، وجدت روحي. شوف، immigration، لجوء في امريكا، ونروح نقرا ونخدم لتما، ونقرا في la robotisation، la programmation robotique. تعرفوا la programmation robotique؟ باش انا نولي نبروغرامي les robots، زعما نتعلم هاد الصنعه، الحرفة هذه. كي شافوني نحقرت في هاد البلاد، اروح لعندنا في صندوق، نديروا لك الطريق وتقرا programmation robotique، ونديوك وتتعلم عندنا وتقراو prise en charge من عند الامريكان. كي تكمل القراية تاعك شوف ولا تحب تقعد تما ولا تحب تعاود تولي لبلادك تخدم، ونعطيو لك projet تديه لبلادك باش دير la robotisation. اش بيه يخرط هاد السيد؟ La Suède، والله des amis يوجدوا لي في الكوارت، خلاص ما باش نروح. قالوا بداو يبعثوا لي في التصاور تاع les chalets كيفاش دايرين اللي نسكن فيهم انا وولادي. كنت رايح. سامحوا لي، انا لازم نبكي، انا تاثر. قلت لك ال bungalow اللي حنسكن فيه صوروه لي، حاولي تشك تشك، بعثوا لي تصاور. قال فيصل راح تسكن هنا، هاي شحال تبعد على واسمها، العاصمة. ان شاء الله بربي. خمم يا نديماري بطوموبيل ولا بطاكسي، نبيع طوموبيل، نبيع كلش، نديماري بطاكسي، نحبس قدام واسمها، نحبس قدام l'ambassade، نرفد يدي وندخل. يعني نقول لك وجدت روحي باش نحبس قدام l'ambassade تاع امريكان، انا وولادي رافدين يدينا في السما، شغل ارهاب هكا، وداخلين لجوء سلكون. الخطة تاع l'ambassade طالع هابط، كيفاش نقاري، وين نحبس، وين نوقف. حوست حتى على ناس يخدموا لداخل باش يعاونوني. خلاص قلت لكم خلاص خلاص، يدي فوق راسي داخل l'ambassade تاع امريكان ولا تاع السويد. كانوا يراقبوا في الفيسبوك تاعي. شغل جاي مخلط ما بين ثعلب وديب. اما يحفر منها يدخل يخرج لك منه الجربوع. نتمنى، ما نعرفش كنت نقول والله ما باليش كنت نقول. المهم نكون ان شاء الله ما غلطتش فقط. خليني نترتق الراس ديالي. خليني يا اخي، واش خلينا منه؟ هذا جاي على روحه. يموت هنا جاي. لو كان يتنحى بن صالح، شكون يشد خاتم الجمهوريه؟ شكون يتخذ القرارات؟ شكون يدير لك الميزانية تاع التعليم باش يدخلوا دراري يقراو في المسيد؟ شكون يدير لك الميزانية تاع الصحة باش نشروا الدواء للمرض ولا ال dialyse وال cancer واللي راهم محتاجين ادويه؟ اليوم تطلبوا ب تطبيق الدستور. الدستور، اي دستور؟ الشعب راه يقول تروح له كاع ما كانش دستور. اي دستور؟ هل الدستور اللي يتخيط من خلف الستار هو في الحق الدستور؟ يتخدم في البرلمان. صار شخص واحد اللي هو رئيس الجمهورية وحده، ولو ما عندوش حق، لكن الادهى والامر انه مش هو، ناس خلفه، ناس من خلف الستار، ناس لا يحملون الصفة الدستوريه، يخيطوا في الدستور وكل يوم يخرجوا لنا بقانون جديد. وبعد تجوا تقولوا نطبقوا الدستور والماده. واش من المادة 102؟ المادة 102 تطبق في حال عجز الرئيس. الرئيس كان عاجز منذ 2014 وانتم كنتوا هنا، على ما درتوهاش؟ نهار كنتوا في البرلمان غلقتوه على رئيس البرلمان انذاك، رئيس المجلس الشعبي السي بوحجه، على ما غلقتوش على بوتفليقه؟ على ما طبقتوش هذيك نفس المادة اللي طبقتوها على بوحجه؟ العجز، طبقتوا عليه العجز، عدم الكفاءة وعدم الاستطاعه، طبقوها على الرئيس من 2014 وانتم معاهم وما طبقتوش الماده، وجايين درك يبقاو غير يومين باش تخلص له العهده تاعو تطبقوها باش تولي في 3 شهور اخرى 90 يوم. هذه هي المادة 102 تاع. ومجلس الامه، اي مجلس امه؟ اي مجلس امه؟ هذاك المجلس الامة اللي كنا رانا نشوفه في الفيديوهات، مسؤول كبير في العمر، اللي احنا نحترموا الناس الكبار، لكن روح ترتاح اخي. يتكلم وواحد الشاب قاعد موراه ويقول له واش يقول، حتى ذاك الشاب يتكلم وانت روح للدار تريح. اي مجلس امه؟ اي قانون؟ اي دستور؟ واي مؤسسة ستطبق هذا الدستور؟ هل استشاركم قبل ان يقيل الحكومه، مع ان الدستور الجزائري يقول ان رئيس الجمهورية لازم يستشير البرلمان قبل التعديل الوزاري؟ هذا واش نقدر نقول لكم بالنسبة للمادة 102. ليس انقلابا على بوتفليقة، لأن بوتفليقة انتهت عهدته، ما يهمنيش مريض ولا حي، انتهت عهدته. هو انقلاب على السلطة، السلطة هي الشعب حسب المادة 7. هذا هو رأيي. الرعد.